Hi صبايا، كيفكن؟ شو اخباركن؟ ان شاء الله عجبتكم العروض اللي سوينا لكم اياها بمحلات ابو العبي. طبعا العروض لساتها مستمرة، واليوم جبت لكم قطعه غير شكل. هيدا الفستان بيكون cut، شوفوا جماله بقماش الكلينس اللي بتاخذ العقل وكثير باردة على الصيف، وفوقه بشت بهيدا الشكل. شوفوا لي جمال القالب. طبعا هيدا الجمال كله بسعر 25,000. مو بس هيك، متوفر عنا بالوان كثيرة، اي لون بيعجبكم رح تلاقوه. هيدا اللون اول واحد اللي انا لابسته البيج الغامق، وموجود عنا باللون الزيتي، شوفوا جماله، واكيد باللون الرصاصي الغامق. شوفوا لي كمان الرصاصي الفاتح قديش حلو. في عنا هيدا اللون يلي جاي على جوز كتير حلو وتقيل، عنا اللون البيج الفاتح، وفي عنا هيدا اللون ما بعرف شو بتسموه، اكتبوا لي بال comment شو اسمه، يمكن بين العنابي بين الموف عليه. في عنا هيدا اللون كمان سكري بيج كتير فاتح، كله الوان حلوة. اي لون عجبكم فيكم تعملوا له بس screenshot وتراسلونا عبر الصفحة، موجود اكيد بكل افرع ابو العبي. واكيد برجع بكرر لكم سعره 25,000 بس، لحقوا حالكم.